السلام عليكم ومرحبا بكم مع les délices de فاتيموكي. اليوم راني جبت لكم وصفه اخرى ان شاء الله تعجبكم، اللي هي la génoise. في هاد la génoise نستحقوا 6 حبات بيض، نستحقوا وحده خمارة، نستحقوا 150 غرام سكر، 150 غرام فرينه و50 غرام كاكاو. اللي ما بغاش يديرها au chocolat، c'est-à-dire بالكاكاو، يستغنى على الكاكاو ويزيد 50 غرام فرينه، voilà اللي هي 200 غرام. انا هنا ونستحق تاني قرصة ملح. رايحين نبدو على بركة الله. اللي ما عندهاش، انا نديرها في ال pétrin، واللي ما عندهاش ال pétrin ندير بال batteur. سيما il faut البيض تاعنا نطلعوه vraiment le maximum باش يجينا mousseux. هنا غادي نبدو على بركة الله. نحطوا البيض تاعنا، انا درت مقدار واحد، وكل واحد يدير اللي بغا بزاف، يزيد يدوبلي le volume تاع les ingrédients تاعه. انا هذه هي la base تاعي تاع la génoise اللي نسحقها بزاف les gâteaux، نديرها في les gâteaux d'anniversaire، كاع presque les gâteaux ندير. هذه هي la base تاعي تاع la génoise. انا هنا درت نديرو السكر، نزيدو لها la vanille، لاني ما ذكرتهاش في المقادير من الاولى، راني نسيتها. نديرو مغرف تاع la vanille، هكذا. دركا انا هادو نطلعهم مع بعض حتى دوبلا le volume تاعهم maximum، يدوبلا vraiment يطلع لي حتى الفوق. عادة كينا نحبس ونزيد لها la farine مع الكاكاو و la levure، نخلطها بالعقل déjà بشوية. انا هنا نزيد لها شوية قصة تاع ملح، غير قرصة، نخلطها مليح. نزيدو لها la vanille، لاني ما ذكرتهاش في المقادير من الاولى، راني نسيتها. نديرو مغرف تاع la vanille، هكذا. دركا انا هادو نطلعهم مع بعض حتى دوبلا le volume تاعهم maximum، يدوبلا vraiment يطلع لي حتى الفوق. عادة كينا نحبس ونزيد لها la farine مع الكاكاو و la levure، نخلطها بالعقل déjà بشوية. انا هنا نزيد لها شوية قصة تاع ملح، غير قرصة، نخلطها. وغادي نزيد نضيف له la farine مع الكاكاو اللي كان عندي. قبل ما نضيفهم نخلطهم مع بعض، نزيد لهم paquet تاع الخميره، ندير كلشي مع بعض ونخلطهم هنا قبل ما نديرهم في البيض تاعنا. نخلطهم قبل باش هذا يمنع باش من هنا كي نديروهم هنا، parce que كون نديرو هكاك séparé رانا نزيدو نخلطوهم بزاف والبيض تاعنا راه يهود وما تعطيناش النتيجة اللي رانا باغيينها. Alors هنا نخلطهم مليح قبل ما نستعمله، هكا تنشوفوا باللي كلشي تخلط مع بعض. حتى الفرفاره تاني تكون تخلطت مع الفرينة. هذا هو، ولا بد نفوت كل شيء في الصفايه ولا غربال اللي عندكم، ما يليقش نديروهم directement، نروحو بالعقل presque نديرو la moitié ونخلط ونعاود نزيد l'autre moitié. شوفوا هنا الكاكاو تاعي كراه جاي محبب، c'est pour ça نغربلو كلشي هنا هكا حتى حيه ما تبقى l'appareil تاعنا. هادي نديرها هاك، نخلطو من الوسط، نديرو هاك في الوسط ونجيبو لهنا وندورو من الوسط، نديرو هاك ونروحو ونواصلو بالعقل، ما يليقش نهبطوها باش تقعد كيما راهي mousseuse. Voilà، ونروحو بالعقل toujours من الوسط. انا la maryse تاعي رانيش نديرها هاك، non راني نديرها هاك chaque fois ندورها هنا بيديا. شوفوا هنا كاين ندير هاك وندخل ونجيب من الوسط وندور en même temps le bol تاعي، نزيد لي باقي لي. نخلط نغربل كلشي. Voilà كلشي نفوتوه ونزيد نواصل ونعاود نروحو على هذا الشكل حتى ليها نشوفوا الفرينة تاعنا راها دخلت وما بقاتش تباننا. صدقوني هاد la génoise راهي تجي مليحة بزاف وخفيفة و vraiment ساهله بزاف. انا نستعملها كاع في les gâteaux تاوعي généralement كيكونوا à base de génoise، surtout les gâteaux d'anniversaire تاع الاولاد راني نستعملها بزاف، ونديرها nature، نديرها ب la vanille، ونديرها ب les arômes اخرين، ça dépend واش بغيتو. Au lieu ديروها كاكاو ديروها ب les arômes اخرين، c'est tout. انا مع البز يبغوا الكاكاو بزاف، يبغوا الشوكولا، alors نديرها لهم souvent avec comme ça avec chocolat. Voilà انا هنايا راها تخلطت معايا، ونروحو دروك نديروها في السني اللي كنت déjà درت له ال papier sulfurisé. نحطها وغادي ندخلوها ونطيبوها على درجه 180 درجه، مده الطهي 10 دقائق الى 15 دقيقة pas plus. ما تطلبش طياب بزاف وما نحلوش عليها ال four، على 10 minutes 15 minutes نقلعوها، ما يليقش نخلوها طيب بزاف parce que راهي تنشف. Voilà نديروها partout. انا هنا اخترت هذا ال moule le plateau parce que غادي ندير كاطو طويل rectangulaire. Voilà راح نواصلوا على المول على هذه الطريقة، نحو كاع la crème اللي عندنا، نديرو partout. على هذا الشكل. انا هنا راني نبسطها partout، واللي ما بغاتش ديرها على هذه الطريقة ديرها في moule مدور، واللي تبغيها خشينه بزاف c'est-à-dire طالعه بزاف ديرها تاني في moule مدور وتنقص، مشقاش ترككها كيما انا اللي بغيتها على هذه الطريقة، parce que غادي ندير un gâteau un grand gâteau ce qui fait غادي ندير هادي ونزيد la même chose، نعاود ندوبلي les ingrédients وندير كاطو اخر كيفاه باش ندير un gâteau على حساب هاد la forme وندير واحد فوق واحد. دائما ندير هاد الطريقه كي يكونوا عندي les gâteaux، نبغي ندير gâteau d'anniversaire ولا gâteau fête ولا حاجه، راني ندير هاد الطريقه، ما يغلبنيش وساهل وبالخف نوجده. راكم شفتوا معايا، ماشي حاجه كبيره وغير ساهل وناجح 100%. انا هنا ما نزيرش عليه بزاف، غير باش نعطيه الحجم partout كيف كيف، باش كي يطلع لي، parce que ما تنساوش انا دايرين في الفاره هي خميره الحلوى. Alors ليق ندير partout كيف كيف باش تجي. Voilà، رايحين تشوفوا معايا كيفاش غادي نستعملوا هاد الكاطو وكيفاش غادي نديكوروه مع بعض. انا استعملت هاد الطريقه باش نتحصل، درت deux gâteaux كيف كيف، c'est-à-dire خدمت الاول وعاود طيبته، plutôt طيبته وعاود درت واحد اخر الثاني اللي هو ها هو وين راه معايا، وباغي ندير زوج طبقات. Voilà، انا هنا نربح الوقت تاع la cuisson، نربح الوقت ثاني ما نقطعش le gâteau تاعي، je préfère نديره en deux fois. انا هنا غادي نستعمل كريمه الماسكاربون اللي غادي نحتاجو فيها مع هاد le gâteau. نحتاج deux boîtes، c'est-à-dire 250 في 250. نحتاج aussi sucre glace اللي هو 100 غرام، c'est-à-dire chaque 250 نديرو 50 grammes de sucre. C'est pour ça ما نبغيش نحليها بزاف، ما نعطيهاش الحلاوه بزاف، le gâteau تاعي ما يجيش حلو بزاف. Déjà انا في le gâteau في la génoise هاني ما كثرتش السكر تاني، au lieu de je mets 250، je mets que 150. وعندي le cacao باش ننسم la crème تاعي. ولهنايا بالك راكم تشوفوا معايا، عندي un verre، درت un verre، un grand verre تاع la poudre de chantilly. واللي ما عندهاش la poudre de chantilly دير la chantilly normale، سيما دير لها la fixation، le produit باش تكشلها مليح وما طيحلهاش. انا je préfère toujours هاد la poudre chantilly، vraiment ça tient longtemps وما طيحش وما تغلبنيش وتقعد عندها une belle texture. دركا انا مع هاد un verre تاع poudre de chantilly نستحق معاها la même chose، un verre تاع حليب بارد، يكون بارد سيما. Voilà، راني موجدته هنا، درت la même quantité، هذا وزنت به déjà la poudre، وزيد نوزن به كاس حليب بارد، وغادي نطلع كلشي مع بعض. هاني بعد ما طلعت la crème chantilly تاعي، شوفوا واش عطاتني، vraiment une belle texture. انا هنا خلطت le mascarpone مع sucre glace مع le cacao. واللي ما بغاتش ديرها شوكولا ما ديرش الكاكاو، دير un autre arôme اللي بغاته، même si elle veut faire avec les fruits، ولا ديرها مع les fruits، ولا دير le goût de fraise، ولا دير واش بغات. انا هنا باش ما يغلبنيش، parce que راه شويه ناشف، نزيد لها directement la crème chantilly باش هكا نخلطها facilement هذا الشكل. هاي تطلق معايا شويه وما تغلبنيش ونخلطها facilement. انا هنا غربلت le sucre glace وغربلت le cacao باش ما يبقاوليش محبين ويبقى كلشي lisse، la crème تاعي تجيني vraiment lisse. انا هذه صدقوني هاد la crème تجيني سهله بزاف وبنينه بزاف وتكشلي في الكاطو، يعني يتكشلي بزاف وقت، c'est-à-dire هاي ما تخسرش. انا هنا je pense غادي نستعمل، c'est bon هاك، وخصني نضربها مليح باش يدخل كلشي مع بعض، ما يجينيش هذيك dégradation تاع les couleurs. نحلها مليح هكا، نجمع كاع هذاك le fond يكون داخل، نخلط مليح مليح مليح. شويه خدمه تاع ال bras، ولا ما كانش انا نديرها d'habitude في ال pétrin directement ونخلط كلشي مع بعض. هنايا غير باش نوريكم directement كيفاش، ولا خلطوها بال batteur directement. انا هنا je pense نستعمل le fouet. باش ما يبقاليش le sucre مع الكاكاو، يبقوا هكاك محبين. نخلط مليح هكا. اللي عندها le batteur دير ب le batteur، c'est plus facile، c'est moins fatigant. Voilà خلاص انا la crème تاعي هيا وينا. دركا نبقى نزيد لها la crème chantilly غير بالعقل، ولا كاكاو على حسب ما بغيتو la couleur. تبغوا تفونسوه زيدو، تبغوا moins clair نقصوا الكاكاو، ولا تحبوا même ديروا لها الشوكولا ذوبوها، chocolat au lait ذوبوها وزيدوها معاه، تجي تاني البنه تاعها même في القوام تاعها تجي شوية شاده روحها تاني كتر. سيما انا هنا مانيش باغي الحلاوة بزاف، c'est pour ça درت الكاكاو باش le gâteau تاعي ما يجينيش حلو، surtout يعني كي ندوقه راه يجيني vraiment تقدي تاكليه facilement ما يقهمش. Voilà انا هنا le gâteau تاعي لابد نشمخه غير شوية، ماشي بزاف parce qu'il est déjà moelleux، باغيته غير شوية. انا la texture تاعي ما نديرش jamais ندير ال sirop parce que راني قلت لك je suis contre الحلاوة. Alors عندي une astuce مليحة سهلة وما تغلبكش، اللي هو الحليب بارد. ندير رشها غير بشوية حليب بارد، voilà ما تجي حلوة. ما نديرش le sirop parce que le sirop راه يعطيها حلاوة بزاف et ça fait trop. انا ديما نشمخها بالحليب تجيني مليحة وما تغلبنيش هكا، وتبقى la couleur تاعها تاني كيف كيف، راها ما تبدلش. نشمخها غير شوية ماشي بزاف parce que le gâteau تاعي ما راهش غليظ بزاف، غير هاك وماشي حاجة واعرة بزاف plutôt. Voilà غير شوية نشمخها باش la crème تاعي تحكم فيها. Voilà غير هكا شوية. ولا des fois اللي ما بغاتش le goût تاع الحليب، انا هذا الحليب ندوب le chocolat au lait ونخلطه، نخلطه مع الحليب وصافي comme une sauce chocolat بها نشمخ le gâteau تاعي باش نغاردي هذيك النكهة تاع الشوكولا. هذه اللي يبغوا الشوكولا بزاف والحلاوه تاني en plus. انا هنا نستغنى عليها هاد الخطرة وندير غير هكا نشمخ شوية بالحليب، هذا ما كان ماشي بزاف، مانيش باغية نشمخه بزاف. و surtout les bordures parce que راهم يجوا شوية ناشفين، هذا ما كان الوسط راه يجي طري بزاف هذا الشكل. غير شوية ما سحقيتش بزاف. دركا نجم نطلي la crème تاعي اللي انا النص تاعها راني قلعتها درتها في la poche à douille على هذا الشكل باش نديكورو بها facilement، و le reste راني نديره في الوسط ونطلي به le gâteau تاعي. Voilà l'épaisseur نتوما واش بغيتو، اللي يبغوا la crème بزاف يكثروا، واللي ما يبغوش la crème بزاف ينقصوا. Voilà على هذا الشكل. دركا نروحو كاع partout نديرو قد قد بلا ما on va pas trop déborder parce que غادي نديرو نزيدو ثاني نديكوروها في الجناب. نطلي partout على هذا الشكل وما نخشنوهاش بزاف. Voilà نديرو هكا. ونسيو نديروها partout كيف كيف باش تعطيني قوام واحد وتكون sur mesure في les côtés كاع باش هكا كاع ياكلو كيف كيف. Voilà surtout ندير في les côtés parce que هكاك باش نجيبهم قد قد، parce que كما عارفين les côtés شوية هابطين على le fond تاع الكاطو تاعنا. Alors انا نزيد لها ب la crème باش هكاك تطلع لي شوية الكاطو، يطلع لي ويجيني قد قد، ما يجينيش les côtés هابطين. C'est pour ça انا les côtés نزيد لهم شوية. دوك تشوفوا الكاطو تاعي يجي sur mesure، يجي même في les côtés طالع وما يجيش كيما des fois نديرو les génoises les côtés يجو هابطين، وكي نديرو واحدة فوق واحدة راه يجي le fond يجي طالع ولا و le côté يجونا مهودين و ça fait moche. انا نزيد نطلعهم ب la crème. Parce que le gâteau ما غاديش نضغطو عليه كي نحطوه، غادي غير نحطوه ونخلوه c'est tout، مابقاش نعبزو حتى تخرج كاع déborda la crème تاعنا. هذا هو. Normalement راني كملت الحشو، الباقيين نزيدو le deuxième gâteau. انا هنا ها هو الكاطو تاعي، و toujours هاد la face، هاد la face اللي كانت عندنا من التحت نديروها من الفوق. هادي انا كانت عندي من تحت الصني، هادي نديروها من الفوق، واللي كانت من الفوق نديروها من التحت، من نخالفو plutôt. هذا هو، والكاطو تاعي يجيني قد قد. Voilà انا دركا هادي شوفوا les côtés malgré كانوا هابطين شوية، كي زدت لهم la crème راه طلع وبقى لي le rectangulaire تاعي جاني سوا سوا. وما نضغطوش بزاف، غير شوية قد اللي تلصق، غير شوية ماشي بزاف. ونعاودو هاد le côté نشمخوه تاني غير شوية ماشي بزاف، غير شوية باش la crème تاعنا تلصق facilement وما تغلبنيش. Voilà غير شوية. واللي بغات تستغنى على الحليب دير ال sirop. Vraiment انا je suis contre le sirop، يجي حلو بزاف. وصدقوني غادي تذوقوا هذا الكاطو وتقولوا لي c'est vrai في الحلاوة ماشي حلو بزاف وينتكل à tout moment، parce que كاين بزاف اللي ما يبغوش الكاطو على جال الحلاوة بزاف. وانا الحمد لله اللي كلاو عندي شكروا فيه بزاف وقالوا لي c'est vrai il est pas trop sucré، والحمد لله. Voilà نروحوا بالعقل، راني غير نشمخ ما رانيش نسقي فيه بزاف، راني غير نشمخه c'est tout من الفوق. Voilà نزيد هنا شوية حليب، هنا ما كفانيش. Voilà نشمخ غير شمخو، il faut pas le tremper trop hein. Pour ça نستعمل ال pinceau c'est plus facile باش ما يغلبنيش وما يطيحليش بزاف حليب. Surtout les bordures parce que شوية ناشفين. Voilà normalement c'est bon. نزيدو une autre couche normalement من الفوق. و la couche اللي نديروها من الفوق هنا ما نديروهاش غليظه بزاف، نديروها غير رقيقه، ما نغلظوهاش باش في la décoration ما تسحناش وما تغلبنيش يعني بزاف، غير شويه، غير قد le gâteau تاعنا راه يدرق وما يبانش. هذا مكان. انا هنا مازال باقي لي في la poche à douille، وتشوفوا la quantité toujours، ما نقولكمش ما نقيدش بها بالمقادير نيشان، على حساب le gâteau اللي يكون عندكم تزيدوا la crème دوبلو ولا قلو على حساب ما بغيتو. انا هنا نزيد نروحو بالعقل parce que راه عندي déjà هنا. نكمل مع هادي ونجر كلشي في خطره على هاد الشكل. وهاد الخطره خصنا نديرو في les côtés تاني، ندرقو les côtés تاعنا، ما نضغطوش حتى نوصلو للكاطو باش ما يبانليش. ني باغيه vraiment une couche fine et en même temps le gâteau ما يبانليش، parce que هادي دوك نليسيها كاع مع بعض ونزيد. كما راكم تشوفوا معايا la décoration، كل واحد كيما بغا يديكوري، vraiment كل واحد ويتفنن كيما بغا، ما لابدش واحد يتقيد كيما يشوف. انا هنا بعد ما طليتها كاع ب la crème، درت كاع la surface تاعها، les bordures، les côtés، ليسيتها مليحه. هنا تاني قلعت كاع داك l'excédent تاع la crème تاعي. درك راني بديت ندير لها les côtés، نعمرها نزوقها. انا استعملت هاد المره des poupons تاع le chocolat. راني خديت morceau chocolat مع هذا الخدمي كيما هكا، ونبقى le chocolat تاعي ندير لها هاك، ويجوني هادو les coupons تاع الشوكولا واجدين اللي هما غادي ندير بهم كاع les bordures. راح تشوفوا معايا كيفاش نستعمل الطريقه. Toujours مسحوا les côtés تاعكم باش ما تلصقش ال chocolat partout. انا هنا ناخذ le plat تاعي، le chocolat نديرها في ال papier كما هاك، وندير فيه حاجه عريضه باش كاع داك l'excédent اللي هو اللي ما يروحش ما يتزربعليش partout، وهذاك هو نستعمله ديما. انا هنا ولا بد ديروا هذه الطريقه بالخف parce que le chocolat يذوب في اليدين. انا déjà بديت avant، بديت في les côtés باش هكا ما نضيعش الوقت. وزيد بغيت غير نوريكم la façon. نبدو الشوكولا تاعي ونديرو هاك ونروحو نحطوها هنا في les côtés. هذاك هو اللي الزياده غادي يطيح لي تحت ونعاود نستعمله ما يضيعليش. Voilà نكمل هاك. اللي ما بغاتش الشوكولا دير اللوز ولا دير noix de coco ولا دير اللي عندها. قلت لكم الديكور ما تقيدوش به، اللي عندكم ديروه. Voilà نعاودو نطابي غير هكا شويه باش هذاك l'excédent يهود لي. Voilà ونروحو ندرقو كاع هذوك les côtés. كنت déjà درت لهم la crème parce que غادي الشوكولا تاعي تلصق لي مع la crème surtout. Voilà وانا تحصلت على هذا الشكل وبلعت. هذا هو. Voilà les côtés هاني كاع درت لهم الشوكولا، طابيها غير شويه. ها هو وين غادي يهود لي هذاك l'excédent تاعي. بعد ما كملت les bordures تاعي دركا ندير نزوق في هاد les côtés. درت في la poche à douille، اخترت هاد la douille باش تعطيني هاد les rosaces كيما هاك. رايحين تشوفوا راني بديت déjà avant، رايحين تشوفوا معايا كيفاش نديروهم. نبدو من الوسط ونعاودو نرجعو للوسط. Voilà ونروحو على هاد الشكل. هذا هو، انا كملت هاد les côtés. دركا باغي نشوف شنو نزيد لها ونزيد نكتب واش بغيت الكاطو هذا، parce que راني دايرته spécial لواحد l'association، ونشوف كيفاش غادي يخرج معايا مع la fin. وان شاء الله نرجع لكم كي يكون واجد. Le gâteau تاعي راني وجدته بعد ما كملت la décoration تاعي. نتمنى راه وصلت لكم la recette facilement وتجربوها، وما تنساوش تشاركوا في القناة تاعي وتضغطوا على الجرس باش يجيكم كل جديد على les délices de فاتيموكي. نقول لكم تبقاو على خير وفي.